الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القافز الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الكريم الرحيم المجيب الواسع الحق الوقير الكريم الرحيم المجيب المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع اليغني المالك صالح النور ليس كمثله شيء وهو الكثير البصير